هميزات les زيترا والابل. اجي معايا خويا، ما كنغبروش على الخاوي. افيرات اشنو تشهى خاطرك، 18 قطعه ابل والسامسونج. عيط réserver التليفون ديالك على بركة الله. بداية CE، كندوي معاك على ال global، deux cartes SIM. ها انت تتشوف معايا ال ticket، deux cartes SIM هادو تيكونوا ديال مواليهم خدامين بهم، يعني غتقدر تلقى عندي بياسات جوج ثلاثة فقط، ماشي السلعة ديال ال série. S23 Ultra 256 8، ثلاثة قطع ها هما 5600. S24 normal 256 و 128، 10 على 10، 256 و 128. S24 normal 3900، 4400، هادو تحيدوا. ال S25 normal، ركز معايا وحضر معايا عقلك، ال S25 normal ال 256 و 512، 5000، 5500، 5900، 512 جيجا ال S25 normal. ودائما تندوي على ال global CE، deux cartes SIM هادو تحيدوا. ال S24 Ultra جوج القطع ال 256، دائما ال global 7400 باش دازو خوتها، جي فيها العدد ان شاء الله. 512 7700، جوج القطع اللي عندي. ال S25 Ultra عندي واحد النقيبه بلا ستيلو، في من مشى اخويا ولا اختي نركب لك stylo copie ديال السوق 100 200 درهم ونلصقو نبيعو لك تمشي ما ترجعش، ولكن لا جات هكا ستيلو طاح طاح مولاها original غتمشي تشري، حنا نديرو ليها سيدي 500 وما غيفوتهاش. S25 Ultra طير تطير غتاخذو ب 300 درهم، 512 اللي كتباع ب 9600 موجوده، غنخليها لخويا ولا اختي 8800، غتخسر عليها 300 درهم ستيلو، اولا خدم بلا ستيلو انت كاع، كاين اللي ما كيخدم بلا ستيلو وناقص عليك 1000 درهم. 512 جيجا 8800 درهم، 256 512، 512 جاتنا في jet black exclusive ديالها بطبيعة الحال، باش دازو الاولين 9600. وعندنا هذه على ما اظن واقيلا حتى هي 512 اولا 256، 8600، 256. وعندي وحده بالكرتونه ديالها، الكرتونه ديالها راه محطوطة اخوتي، محلولة فقط العلبه، تليفون علين جديد بحال هذا النقا هذا 9600 درهم. les iPhone جاتنا واحد النقيبه هنا 12 Pro Max 256 فيها 87، 87 ديالها كاينش اللعب 4600. 16 Pro Max الان ال 512 و 256 هادو 100، كلشي باقي في ال garantie ديال ابل. وحده اللي فيها على ما اظن 512 هي هذه، هاي هذه 512 جيجا. انت كتشوف معايا ال batterie 100% مشارجيه 56 مره، 11500. التليفون اللي كيدير 13800 درهم، 512 11500. 256 100% كاملين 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 100%، ثلاثة désert وحده noir à partir 10700 درهم، جيبها خذ 16 Pro Max ديالك. العدد والخير جاي في السامسونج، les ultra بالخصوص الاخوان، ال 23 وال 24 احسن ثمن في اي لحظة في اي دقيقه. جات هاد المقيله مخلطه تقاسمتها معاكم، سكريني دوز الواتساب réserver التليفون ديالك اولا جي المحل شرفنا. ال localisation راك عرفتوها اخوتي، شارع معاذ بن جبل راه هو هذا، مقهى السفير راه معروفة ها هي في الشوكه، راه الكيوسكات حداها، السوق النموذجي البرنوس، تهبط مع الشارع ها المحل هو هذا. مرحبا بكم كيف ما العادة راه ما كاينش الغلط، اللهم يسر.